التضخم العالمي وارتفاع أسعار السلع الاستهلاكية بتجتاح بريطانيا. تعتبر هي الأشد من نوعها من 30 سنة. كتير من الأسر بتكافح لمجرد تغطية نفقاتها الأساسية. الجميع يعاني ونسب البطالة تزداد يوما عن يوم. وبالسلام يحلو الكلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله يا جماعة الفلوج هيكون عن غلاء المعيشة في بريطانيا، فاللي مهتم بالفلوج دوت يخليه معانا للآخر وإن شاء الله مش هيندم. يا جماعة 70% من اللي بيتفرجوا علينا مش مشتركين في القناة، فأنا بدعو ال 70% دول إن هم يشتركوا في القناة. وقبل ما نبدأ يا جماعة وأهم حاجة ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب عشان قناة عائلة أنس تكبر والناس كلها تتعرف علينا، على الأقل عشان خاطر الدخلة الجميلة ديت في الأجواء الجميلة ديت. ويلا بينا. احنا طبعا الفيجرز كلها اللي هنذكرها في الفلوج النهارده دي يعني مش 100%، يعني هي 80%. ساعات الاسعار تبقى اغلى سنه او اقل سنه، لكن احنا بنتكلم في المتوسط. ويلا بينا وبلاش غلبه يا انس، خش في الموضوع على طول. احنا كل مره هنستناك ومقدمه وحركات ودرون. يلا يا انس. طبعا غلاء الاسعار في كل مكان في العالم، لكن احنا النهارده هنتكلم عن بريطانيا، هناخدها كمثال كوننا عايشين هنا في بريطانيا، وانا واحد من اللي تاثروا بغلاء اسعار السلع، وخاصه ان مرتبي زي ما هو وكل فين وفين الواحد عبال ما يقبضوا، فبجد في تاثر. ومش انا بس، في ناس اكتر مني، يعني في ناس دخلهم اقل مني ودول تاثروا جامد. لسه احنا بخير الحمد لله، ما وصلناش للمرحله ديت. احنا النهارده هنقسم الفلوج الى الدخل اللي ممكن الواحد يحصل عليه في بريطانيا ونقارنه بالمصاريف مقابل دخل المصاريف، عشان احبابنا اللي جايين من دول الخليج ما يفتكروش ان احنا عايشين هنا مرفهين زيهم هناك. على فكره الحياه في الدول الخليجيه مرفهه اكثر من بريطانيا، يعني في ايجابيات وفي سلبيات. طبعا وفقا لاوفيس فور ناشونال ستاتيكس اللي هو المكتب الاحصاء الوطني، بيقولوا في سنه 21 متوسط المرتبات للفرد 38,000 جنيه استرليني في السنه. ده المتوسط، طبعا في اقل بكتير وفي اعلى بكتير زي ما احنا قلنا. ومتوسط دخل اللي بيشتغل دوام جزئي بارت تايم 13,000. وطبعا بالنسبه للمصاريف، فمتوسط المصاريف اللي الأسرة ممكن تصرفها هنا في بريطانيا ما يعادل 3000 جنيه في الشهر. وحتى ال 3000 جنيه ديت ما تسواش حاجة هنا في بريطانيا دلوقتي. ممكن الواحد نهاية الشهر يكون مديون. والله يعني احنا شهور عدت علينا في فترة كورونا الواحد كان بيتداين عشان يسدد كل الفواتير. طبعا دي إحصائية 2021. بعد كورونا الحياة غليت جدا. هنيجي لكم دلوقتي في الكلام ونثبت لكم ازاي ان الاسعار غليت. على سبيل المثال الكهرباء والغاز، الفاتورة اللي كانت ب 120 السنة اللي فاتت السنة دي ب 200 جنيه. لكم ان تتصوروا، شفتوا زادت 60% تقريبا السنة دي، فده مبلغ كبير. وبالنسبة للأكل زاد 3 أضعاف. لما كنا ندخل أي شوبينج سنتر الواحد بيدفع 30 جنيه استرليني في الشوبينج تقريبا. الواحد كان بيملى الترولي ب 30 جنيه 40 جنيه. دلوقتي الواحد بيطلع ب 90 جنيه يوصل البيت لسه ما جابش البيض، ما جابش الرز. يعني في حاجات كتيرة مهمة من أساسيات البيت الواحد ما بيكونش جابها، تخلص في الحلويات والكريسبس بتاعت العيال. ومثلا العيش في العادة بشتري 4 أرغفة ب1 باوند، دلوقتي الراجل باع لي 3 ب1 باوند. حجم ايه؟ الحجم نزل، صغروه 20 أو 30%. كنا بنشتري الرغيف كده، دلوقتي بقى الرغيف كده. الوزن قليل جدا، ما يسواش حاجة.
فبسأل الراجل هو انتوا غليتوا ليه الاسعار؟ يعني ايه اللي حصل يا جماعه؟ يعني طيب البنزين غلي اوكي، ايه العيش يغلى ليه؟ قال لي ما هو عشان حرب اوكرانيا وروسيا. قلت له وانت مالك مال حرب اوكرانيا وروسيا؟ قال له هو كده المصانع، المصدر اللي بنشتري منه غلى علينا وبقى في شح في الموارد، فما خلاص لازم نغلي. طبعا روسيا واوكرانيا تحارب، وانا هنا المستهلك اللي اتظبط واتدبس. ده فكرني في مره كنت في البلد عندنا في مصر، رحت اشتري جرجير من ست، كانت ست قاعده في الارض في السوق، بقول لها يا حاجه الرابطه بكام؟ بتقول لي التلاتة مش عارف بايه، وهم كانوا اكتر قبل كده يعني. فبقول لها اشمعنى يعني ايه التغيير ده اللي حصل في السعر؟ قالت لي ما الدولار غلي يا ابني. قلت لها انت مالك ومال الدولار؟ انت الحاجات دي انت زرعاها في البيت اساسا وبتبيعيها. قلت لها هو بقى هو الدولار غلي، فاحنا برضو اهو بقى هو روسيا واوكرانيا السبب في غلاء الاسعار، والله المستعان. ولك ان تقيس ايها المشاهد الكريم، ولك ان تقيس ذلك على باقي الامور. طبعا بالنسبه للمدارس هي مجانيه هنا في بريطانيا من الحضانه للثانوي، لكن زيه زي اي دوله عربيه لازم تودي اولادك دروس خصوصيه. هنا في المدارس ما بيهتموش الا بالشطار، لو ابنك مش من الشطار مش هيهتموا بيه، هيحطوه هنا في المدارس بيعملوا تيبلز الوان، المجموعه دي لونها اصفر دول الشطار، المجموعه دي لونها احمر، وهكذا. كل لون ليه تقييم في المدرسه، والشطار هم اللي بيهتم بيهم. فبالتالي بتضطر تودي اولادك المدارس، واسعار الدروس هنا غاليه جدا. الواحد ممكن يدفع هنا على الماده الواحده 30 الى 40 جنيه في الساعه الواحده، في الحصه الواحده 1 اور، فلكم ان تتخيلوا. فالواحد هو عياله بتدرس مجانا لكن لازم اودي اولادي دروس، والدروس صراحه واخده كل الراتب. انا ابني في وقت الكورونا اللي عدى دوت صراحه ما كنتش قادر اوديه دروس خصوصيه. ليه؟ لانه الرواتب اتاثرت والاقتصاد تعبان. الحياه مش بسيطه صراحه. الحياه يعني احنا دايما بنقول الحياه جميله في بريطانيا وفيها ايجابيات، فيها حياه وفيها امور طيبه، لكن لازم الناس تكون عارفه هي جايه على ايه وداخله على ايه وهتصرف ايه، ويا ساتر يا رب. وفي اسر كتير على فكره موديه اولادها مدارس خاصه، مدارس اسلاميه بتدرس المنهج البريطاني زائد المواد الدينيه. الاسعار زادت عن السنه اللي فاتت. وبالنسبة لمصاريف الجامعة هنا، طالب اللي عنده جنسية أو إقامة دائمة بيدفع ما بين 10,000 و 25,000 جنيه استرليني حسب الكورس. أما الطلاب الوافدين فبيدفعوا من 13,000 أو 12,000 وانت طالع حسب برضو الكورس. وطبعا دي مصاريف زادت عن العام الماضي. السنة اللي فاتت الواحد كان بيدفع أقل من 1500 ل 2000 جنيه. يعني غلاء الاسعار شمل كل القطاعات، مش حاجه وحاجه لا. انا اللي بنقل لكم بعض المصاريف، لكن المصاريف غليت بشكل عام جدا. ناهيكم يا جماعه عن سعر البنزين. سعر البنزين السنه اللي فاتت كان بجنيه و28 للديزل وجنيه و20 للبترول. السنه دي بجنيه و60 للديزل وجنيه و40 للبترول. يعني اللي كان بيمون ب 40 جنيه بقى بيمون ب 60 جنيه، زادت 20 جنيه في التانك. ودي اسعار الحكومه، دي الاسعار اللي موجوده مثبته على الانترنت، لكن في الواقع وفي الحقيقه ما بنلاقيهاش. كل البنزينات السعر غالي فيها، غير انه اوقات كتيره ندخل البنزينه وما نلاقيش فيها بنزين. يقول لك الديزل المنتهي، خد الديزل اللي هو السوبر اللي هو الديزل الغالي، بيبقى سعره اغلى من الديزل العادي. فالحياه بقت صعبه جدا دلوقتي. المشوار ابو نص ساعه بقينا ندفع فيه من 7 ل 10 جنيه حسب النوع السياره. يعني انا عشان اروح الشغل رايح جاي هدفع 15 جنيه مثلا او 20 جنيه، وده يوميا. يبقى ليه الواحد يسوق عربيه؟ باين كده ان احنا هنركن العربيه دي على جنب ونروح نركب الباص في الشهر ب 50 جنيه، في الشهر كله ب 50 جنيه. ولو انا عايز باليوم، لو عايز اخد انا واسرتي واركب باصات واركب ترام واركب قطر، كله ب 12 جنيه في اليوم. داي سيفر. كان الاول الواحد بيقول لا طبعا استحاله، اللي يجي بريطانيا اول حاجه لازم يعملها يشتري عربيه. يعني ممكن تكون ماشي انت وعيالك تنزل عليك مطره تتبهدل، غير ان انت عشان تروح المدارس وتروح الشغل لازم تصحى من الساعه 5 الصبح وتنزل وتروح تقف في الباص يكون متعطل او يروح عليك، فلازم تنتظر نص ساعه مثلا عبال ما الباص يجي تاني، فبتبقى بهدله جامده. فانا ادفع
قرشين زياده في المصاريف واريح بيتي وعيلتي افضل بكثير جدا ما انا اخدهم معايا ويلا بينا على الباص وتعالوا من الباص. لا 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 لا, لا. عتبة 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 رمسيس رمسيس رمسيس. يبدو احنا الموضوع ده هنغير راينا فيه والفلوج اللي نزلناه من فتره هدخل امسحه. الاسعار غليت والله، احنا ما كناش متوقعين. انا على فكره الاسعار يعني كان اسمع السعر غلي، السعر غلي، سعر البنزين غلي، الواحد ما كانش بيحس. لكن بعد كورونا بقت كل الامور متداخله في بعض، وبقى الواحد بجد بيعاني من غلاء الاسعار. غير كمان يا جماعه غلاء اسعار البيوت دلوقتي من ابريل الجاي ايجاراتها هتزيد 4.5%. اصلا هي اوريدي غاليه، الواحد مش لاقي بيوت رخيصه. اقل بيت 3 غرف في منطقه حلوه ما يقلش عن 1200 جنيه. وسعر العربيه اللي هو ب 5000 السنه اللي فاتت النهارده بقى ب 8000 9000 حتى 10000، زاد 100%. بجد الاسعار بقت غاليه جدا. الواحد بقى خايف ان العربيه دي تجرى لها حاجه وبعد كده نتدبس ما نعرفش نجيب عربيه جديده. دي كانت بعض المصاريف في بعض الجوانب، هي اهم حاجه صراحه. في بقى غير كده فواتير الانترنت، الكونسل تاكس، وفي بقى مصاريف نثريه كده وكده، فواتير زي مثلا تي في لايسنس. نعم هنا في بريطانيا يا احبتي الواحد عشان يقتني تلفزيون في البيت لازم يدفع رخصه، سعر الفاتوره 160 جنيه في السنه. تخيلوا، حتى لو بتتفرج من الموبايل ومعكش تلفزيون على برامج البث المباشر تدفع 160 جنيه في السنه. خليني اشيله كده، مفيش امن من ايدي صح يا جماعه. التلفزيون بتاعنا هو شغال مفيهوش مشاكل، بس الميرور سكرين بطل يشتغل. واتصلت بارجوز بعتوه للشركه لانه لسه تحت الضمان. الشركه شيكت عليه وجم قالوا احنا شيكنا عليه وشغال، المشكله عندك من الانفايرمنت جوه البيت. قلت لهم حرام عليك، انفايرمنت ايه ده؟ عندي 5 اجهزه كلهم بطلوا يشتغلوا عليه. هل انفايرمنت في كل الاجهزه؟ Why is working in your office not working here? I don't know. You can try with your mobile, guys. Anyway, no problem. We don't have Android phones. We explained this last time, boss. Okay, in Yeah. Argos. If it didn't work, then they will Yeah, that's fine. they will replace it. Well, all I'm saying, from what I've seen in the office, it did work in the office. طبعا انا بحارب مع ارجوز. في مانجر جوه قالت لي تعالى وانا هخدمك، انا هعمل لك تيست بنفسي. خلينا نشوف دلوقتي هيعملوا لنا ايه. ريبير. قالوا لي انت نسيت تجيب الريموت، ارجع هات الريموت. طب ممكن اسيب معاكم التلفزيون قبل ما انا اروح اجيب الريموت واجي؟ قالوا لي احنا وي ار نوت انشورد. يلا تاني وتاني مع الريموت. جاي وادي نشيل الشنطه. الله يسهل لك يا حبيبي. يعني احنا عمالين نصور فلوج وخلال الفلوج برضه في ازمه. في ازمه. البيت محتاج شغل، انتوا محتاجين معلومات والبيت برضه محتاج شغل. لازم انس يوفق بين الاثنين. فاعملوا لي لايك بقى يا جماعه، لايك واشتراك في القناه. انا عاوز القناه بتاعتي توصل 1 مليون، بس 1 مليون. والحمد لله مديره ارجوز قبلت انها ترجعه لي، واخدت فاوتشر استخدمه خلال 2 سنين في اي حاجه انا عاوزها. يلا ان شاء الله يكون الفلوج ده عجبكم والمعلومات اللي فيه كلها مهمه، ونقول لكم وبكل حب ونترككم في رعايه الله وامنه، وبالسلام يحلو الختام. فالسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. والله احلى مكان، احلى استباحه، احلى افتتاحيه للفلوج كانت النهارده من المكان الجميل ده. يلا اقفلي بقى الكاميرا وتعالي عشان نستمتع بالاجواء الجميله. اهو البطاريه خلصت والكاميرا راجعه. خلينا نستمتع بالاجواء بعدين نتكلم. على فكره انت ذكر اي كلام. يلا المفروض تاكل مراتك، المفروض تدي مراتك يا ولد. يا ولد عيب يا ولد، خدي. هلا تسرق منها كمان. يا انا بالله عليك الجو ده مش محتاج كده سندوتشين كده ملفوفين كده سخنين حلوين؟ صح، هو محتاج صحيح. يعني عايزه ايه يعني الحدق يفهم. سندوتشين محترمين. سندوتشين ايه يا امل؟ الدنيا غليت، الدنيا بقت نار. انت بس دلوقتي يا دوب تتخيلي السندوتش، تخيلي. وكمان انت مش عايزه تخسي يا امل. خسي يتناسب مع الاوضاع اللي احنا عايشينها اليومين دول.